بقول لك يا ولا، إيه؟ عايز اسالك على حاجه. ايه؟ قولي لي الحاجه دي يس ولا نو؟ يس. يس، انا مش سامع حاجه خالص. يس. طب ودي؟ نو. نو. ليه نو ليه؟ عشان هي حاجة مضرة. عشان هي حاجه ايه؟ مضرة. مش سامع. مضرة. طب ودي يس ولا نو؟ نو. نو. ليه نو؟ عشان هي مضرة. عشان هي ايه؟ مضرة برضو. ودي؟ نو. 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 ليه نو؟ عشان هي حاجة مضرة. مضره برضو. طب دي يس ولا نو؟ أنا عارفة حاجة واحدة حلوة حلوة. ايه بقى؟ الخضار. الخضار. طب بص، انا اقول لك على الحاجات اللي في الطبق ده اصلا كله عباره عن ايه. اللي تحت ده خضار مشكل محطوط في الارض، في ارضيه الطبق من تحت. وهنا ده افوكاتو. وهنا دي فراخ، بس فراخ مشويه ومتقطعه. فيها اي حاجه مضره؟ لا. كله ايه؟ كله صحي صح؟ خش على الصوره اللي بعدها. يس ولا نو؟ نو. يس يس يس. يس. ليه؟ عشان هي حاجة صحية. دي حاجه صحيه. ودي يس ولا نو؟ يس. يس. ليه؟ حاجة صحية. ايه اللي في الصوره ده اصلا؟ لبن. لبن. يس ولا نو؟ نو. ليه نو ليه؟ عشان حلويات. حلويات. والحلويات دي ايه؟ نو. يس ولا نو؟ نو. ليه؟ عشان هي مضرة. عشان هي مضرة. يس ولا نو؟ ايه ده؟ دي اختي. دي ما انا عارف انها اختك. هي بتعمل ايه؟ بتلعب ايه؟ بوتس. بوكس ده حاجة مفيدة ولا مضرة؟ مفيدة. اي رياضة مفيدة. اي رياضة نلعبها لاولادنا مفيدة.